السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بالف خير ان شاء الله. اليوم جيت وجبتكم معايا، خرجت واحد الخريجه وجيت للبرنوصي وتقديت شي حويجات. المهم داكشي اللي تقديت غادي نشاركو معكم، داكشي اللي ممكن نشاركو معكم غنشاركو معكم، وداكشي اللي ما ممكنش نشاركو معكم راه ما غنشاركوش معكم. هنايا عند هاد مول المكياج خديت عنده صراحة غير الزيت ديال جونسون هاد الصغيرة هادي. بغيت نمشي لعند واحد السيد كيدير الماسك ديال الطهارة، بغيت نمشي نديرو فيها، كيعاودوا عليه زوين وبغيت نجربو. المهم بقاو معايا. كله من هنا شريت ومشيت سيري الاواني في عاد وصور حتى واحد الله ينال حسك، خلعتيني. انا بغيت نخبي التليفون. هذيك حتى هي نصورك. وصفتي لي الفيديو. يلا يلا نمشيو عند مول المسك، مسك الطهارة. هادشي علاش كتمشي مع هذيك. ها هو اللي ما يجي شي واحد يطير لي بالتليفون. باش ما نشدش المراة المدينة. هذا هو اللي كيدير الماسك الطهارة يا البنات، ولكن للاسف ما لقيتوش عنده. غير جيت وصافي وشريت حتى الزيت، ماشي مشكل، مرة اخرى. زوينة هذه بلاتي تشوفي. وهنايا الحويجات كما كتشوفوا، يا سلام زوينين ما شاء الله. وكنخليها التصوير هكايا باش يبانوا لكم الحوايج كاملين، حيت الا كنكبر الصورة ما كيبانوش الحوايج كاملين. هادشي باش خليت بحال هكا. نتمنى الى الاعجاب ديالكم هذا الفيديو هذا، وسمحوا لي على هذا التصوير هذا، وفرجه ممتعة لكم. هنايا جيت عند اواني شعيب ومن لا يعرفه. صراحة خديت عنده غير واحد اللعيبة دابا نوريها لكم، ولقيت فيها واحد المشكل، ولكن المهم انا اللي دايرة la faute، حيت ما شفتش مزيان وما قلبتش الكرتونه، غير قلبت القريعات. داكشي اللي خديت ديال العطريه ما قلبتش هذيك العلاقة ديالهم، قلبت غير القريعات ياك ما مهرسينش، ما طاحتليش في البال ديالي انها العلاقة غادي تكون مهرسه. المهم حتى اللي بغى ياخذ شي حاجة يقلب مزيان وعاد ياخذها. انا راه خديتها ولكن راه ما رديتهاش حيت راه la faute ديالي ما قلبتش من الاول، وماشي مشكل راه مشيت سديتها. والمهم هذاك الشيء كتبت ليا ما عندي ما ندير. هنايا كما كتشوفوا الطويصات ديال القهوة والكيسان. المهم داكشي عنده غزال وراه كاين البرومو، يعني داكشي راه ما عرفتو بعدا راه كتلقايه عامر، عرفتي راه عامر عامر ما كتلقايش كاع بلاصتك فين دوزي. وهادو هما اللي خديت عند اواني الشعيب. كما كتشوفوا دوك القريعات الصغار راه مهرسه ليهم ديك الحديدة. وهنايا جيت شاركت معكم هادو ديال المكياج اللي خديت، ماشي عند داك مول المكياج اللي شاركت معكم. هذا واحد مول المكياج كيدير برومو. هاد الشامبوان هذا خديته ب 20 درهم البنات، هذا جربته لبنتي صراحة زوين. وهذا المعجون حتى هو زوين، حتى هو ب 20 درهم، راه حتى هو كاين في البرنوصي. المهم حتى هذا راه ب 20 درهم. وهنايا العكر هو غير ب5 دراهم. صراحة هاد العكر هادو اللي ما عجبونيش، هاد العكر هذا هو اللي ما عجبنيش حيت ملي كديريه كيقشر لك الشنايف. وهنايا البسطام، هاد البسطام هذا ديال سميتو ديال الضفار، داكشي ديال الضفار خديتو حتى هو ب 20 درهم، راه الثمن واضح ليكم البنات. داكشي كاع الخاص ديال الظفر كاينين فيه. والسيروم ديال الشعر الصراحة خطير، هذا اللي ندمت علاش ما خديتش جوج فيهم. السيروم خفت غير لا يتزاد في الثمن، حيت هذا مول المكياج يلاه حل هذاك الشيء باش داير برومو. هنايا خديت هذا السيروم ب20 درهم، الصراحة حمقني واعر ريحته، وحتى الشعر كينعسو. وصافي خديت هذه ديال العطريه كما كتشوفوا، هذه هي اللي لقيت فيها المشكل كما قلت لكم. هذيك الحديدة اللي كتكون في هاد الحديدة اللي كنوريكم هي اللي تحيدات، اللي لقيتها محيده وسديتها دابا راه ولات مزيان. المهم راني مستعملاها حيت انا اللي دايرة la faute ما قلبتهاش من عنده، هادشي علاش. وباش الصراحة باش ترجعي عنده وتبدليها راه بزاف، حيت بعيد، حيت البلاصة فاش كاين بعيد. وهذا ما كان، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو، ومع السلامة وشكرا لكم.